أنا بكندا. إيمان أنا مشغولة. okay okay سيدرا، ما عليه. ليكون مبين علي مسطلة. أكيد ارفع قلب الأصفر بسرعة. القلب الأصفر بيرتفع أكتر شي بالدعم. بالدعم، وإنه تحضر live، يعني تضل بال live تحضر. قد الساعة؟ 3. okay تعال نشوف. في دعم القلب وفي دعم عادي. بعتقد الاثنين بيأثروا على القلب. معك خبر نقول بعد العيد؟ لا، قالوا الثلاثة. محمد thank you الورود. عم فكرة عم شعري فير. شو اعمل؟ فوت مع شعري هلا؟ Hi مصطفى. صباح محمد. محمد استعمل ال sticker تاعول الاشتراك، حاب يشوفهم. Okay ليكو، خليكن عم تكبسوا حتى اشوف، بدي اشوف. عندك مستوى اليوم؟ انت عندك مستوى اليوم؟ بدك تنافس شادي قباني؟ مش عارفة ولا واحد مثلك عديم مستوى. ليش؟ لانه شادي yes ال score. قولوا لهم على الصدام انتم متابعينكم، يعني بزت قفاز يعني بخوفني. دي دي مين نزل مطرقة؟ على سيادي؟ الصدام يا اخوان بيس. لا سيادي هيدي مش هيك. هيدي إذا زدته هو عنده قفاز بنزت نحن المطرقة عشان يبطل يشيل القفاز عنده. قولوا لمتابعينك الفجل لا نراهم شيئا. يا عم انت الفجل، انت ومتابعينك على الصدام. فجلة. سيادي الحق. يلا نعمل وكيل. الجولة اللي قمت. معلش انا موافق، ما بتعرف يمكن غير مجرى اللعبة كلياتها، ما تحسبي حالك انه هلا فزتي يعني. شو؟ ما تحسبي حالك انه فزتي هلا، يمكن نفوز ما بتعرفي. والله انا بوثق باللي عندي، انا فايزة حتى لو اجوا اللي عندك. صنري كل اللي عندك، لو اجوا اللي عندي رح تلقوا كلكم بقلب بعض. طيب يلا محمد يلا هلا خليهم يجوا يلا حتى اخوان. نشوف. يلا تكبيس تكبيس يا حلوين، قول يا رب. كلهم صوتهم بوجع عن جد. عنده مستوى. ما في حدا عنا مستوى، ما بتعرفي كيف يصير في عنا مستوى. يلا نشوف. بتعرفي بتعرفي. يلا يا الربع يا الربع يا الربع يا الربع. ترى هذا لو سكورك كانت ضليتني ساكت، ما فتحت تبع انت كثير واللي عندك. الهرج قليل الفعايل عن جد، يعني انتوا بس بتحكوا كتير وما في فعل. معلش نحب الحكي نحن. هذا هو فعلكم انتم 3000. ترى تد حالك لسيادة. شو 3000؟ طيب شوف، تعال نلعب، تعال نلعب لعبة. شو هي؟ Okay. Okay. يعني انا اذا ربحت هو حكم واحد ما في غيره، وانت كمان نفس الشيء. تمام. Okay، شو حكمك انت؟ اذا انت اول ربحت. شوي. ايه؟ انت اول شيء شو حكمك؟ يلا يا اخوان. سيادي، هذا الحكم الوحيد بعدك ما عملته. قولي له منتهي. لا هذا شو حعمل طاول. بدك تعمله؟ ايه؟ لا ما بعمله هذا. ليه؟ إيه، لانه انا لك بشكل عام اذا بدي اعمله لازم يكون في عندي مستوى، تمام؟ فانا اذا انوجد المستوى صار في هيك هلاك الوقت بعمل، بجرب بعمل هذا الشيء. يعني انا اقعد بالبراد. إيه، ليكون في عندي مستوى كان قوي انا. بصراحة ما عم بستوعب، ما بعرف. خلص okay، شو حكمك انت هلا؟ اسمع شوي، اذا انا ما عندي حدا يفوزني عليك، ماشي؟ فانت رح تضلي تربحي وتعطيني الحكم اللي بدك اياه، فهمت شو قصدي؟ ما انت معك تستسلم، انا لو محلك خلاص بنسحب. ايه انا معلش بدي ضل احكم هلا، طول ما انا عم بنحكم احكام انه قادر نفذها تمام، بس لانه ما عندي دعم. بس اما اذا انوجد عندي دعم، الحكم اللي بدك اياه بنفذه وما عندي مشكله. شو مع ولو كان برشلونة شو؟ يلا يلا يا اخوان، انتوا مع اخوان هاي مين، برشا ولا هاي مدريد؟ كانت عم بتلهينا عشان تفوز علينا، وربي عم عم بتلهينا نربح عشان بدون ما تفوز نلهيكم علينا. نربح. يا اخوان شدوا حالكم، شدوا حالكم، شدوا حالكم. الاخوان اللي عندك ميتين. هذا احكامك. يلا يا اخوان، تكبيس تكبيس تكبيس. قول لها هاي البطاطا. شيروا ال live، شيروا ال live. ما اجى ال double بهاي الجولة طاول. بدك اعمل هيك ولا بتجرب فوت جولة بعد؟ حلو. يا رح اطلع. يغني بابا جاب لي بالون. سياري لا بدك يغني. okay بتغني بابا جاب لي بالون. هلا انا ماني حاطة. okay الحكم الثاني. الحكم الثاني. يا اخوان تكبيس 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 يا الربع على الصدام انت ومتابعينك الفجلي. يلا يا اخوان تكبيس لك تكبيس. اطلع على الصدام. يلا حش يلا live. يلا. ما هو بس يرمي score كبير دغري اول ما تبلش الجولة ما بيجي ال double. لا عادي بيجي، بس بيجي عالي، انتوا ما بتقدروا تسكروه، عالي عليكم. هلا بشوف اذا بيجي ال double بدي اعطيك اللي بدك اياه. يلا يا اخوان تكبيس. طيب لك اول حكم، ايه اول حكم تغني بابا جاب لك بالون. تاني حكم بتضل جولة كاملة تبرم لورا، okay تبرم من الكرسي، بتضل بتقدر تحكي وهيك و شو كيف. ايه فهمت، بس فهمت عليك. الحكم بتبرم الثالث. ايه جولة كاملة. الحكم الثالث. الحكم الثالث، شو الحكم الثالث؟ شو نعطي؟ بتحط لي على شعرك. انت شو هلا في على شعرك؟ هلا شعرك مي؟ كريم. بتحط لي مي. كيف يعني مي؟ مي بتخرب شعرك. خربوا خربوا طاول طاول انه هيك. كيف يعني هيك اعمل؟ طيب محمد شو لا حاسة اليوم خدوني كبرين أكتر ليه؟ يسلخ ثلاث بيض. أنا ما بحب أعطيها الحكم لأنه تخيل هو شي مرة يستفرد فيني أنا، داعميني ما يكونوا هون وهو يربح، فبصير يعطيني نفس الأحكام هيدي، بصير يعطيني ثلاث بيضات، وأنا ما أنا ما بعمل هالحكم. معنا قلوب بدنا.